صوتيتي على الفخر. يا داكشي ساهل. هاي هاي صافي. اولا وقبل ما نبداو وياكم تمو وياكم انكم تخليو الاطفال ديالكم قدام العافية، حيتاش هذا الدري الصغير واللي سميتو يونس ولد العزاوي كان غادي يتحرق في رجليه، وهذا الشيء هو اللي خلى العزاوي انه يتقلق بزاف على الصحة ديال ولده، حيتاش الحريقه ما كتبراش. بقاو معايا حتى الاخر باش نتعرفوا على شنو وقع ليونس. ولكن قبل ما نبداو ما تنساش انك تخلي معاك واحد like واشتراك للقناة الا كنت كيعجبك بحال هذا المحتوى، واهم حاجة في هذا الشيء كامل هو انك تفعل الجرس باش دائما تكون انت هو الاول. وخلينا نبداو. في واحد النهار وكيف ما كباقي الايام قرر العزاوي انه يبدا المساء ديالو ب vlog جديد، بحيث انه قرر هو واسماعيل باش يدخلوا خيمة كبيرة للدار، والهدف من هادشي هو انهم يعيشوا الاجواء ديال التخييم. ولكن كون كان عارف العزاوي داكشي اللي غادي يوقع ما كانش كاع غادي يفكر انه يدخل هاد الخيمة للدار. وقبل ما نتعرفوا على شنو كان غادي يوقع خصنا اولا نشوفوا العزاوي واسماعيل كيفاش غادي يصاوبوا هاد الخيمة. دابا تخسر. وعرفتي صرعتوها. بلاتي، فين هو الباب؟ الباب. والله عرفتي داكشي باش لقيتيني كنشوف فين هو الباب. ها هو. المهم اخوتي دور دور. انضمت لينا ابتسام، جات لقاتنا وجدنا الخيمة. ومن بعد ملي سالت عائلة العزاوي من التجهيز ديال هاد الخيمة وداروا فيها كاع الوسائل الترفيهية، جا الوقت باش انه العزاوي يعيط على يونس والسيمو باش انهم يدوزوا ليلة كاملة في هاد الخيمة، وما تخيلوش ال réaction ديالهم كيفاش كانت. مورا هاد الباب كاين يونس والسيمو. دابا غنحسبوا ليهم حتى ثلاثة. وغيدخلوا باش يشوفوا المفاجأة. واحد، جوج، ثلاثة، يلا دخلوا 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 تشوفوا المفاجأة وسادين عينيهم. مزيان مزيان مزيان، بقاو سادين عينيكم هكاك، بقاو يونس سادين عينيكم. شوف غنحسب لكم ثلاثة، حلو صافي، واحد، جوج، ثلاثة. شوف وشوفوا على اليسار. وفي هاد المدة داروا بزاف ديال الحوايج بحال انهم لعبوا في البلاي ستيشن ولعبوا بالكارطه وزادوا غطاو حتى الخيمة من برا باش ما يجيهمش البرد. ولكن من مور هاد اللعب والتحقيق جاهم الجوع، وانتم عارفين الجوع ديال الليل كيفاش تيكون. هادشي علاش قرر العزاوي انه يوجد ليهم الكفتة للعشاء، وكلف اسماعيل باش انه يشعل العافية. وتما ما عرفت كيفاش وقع هو يتقلب المجمار على الخيمة. العذاب. خرج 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 يا يونس، خرج السيمو، خرج خرج، عندك توطى عليه، خرج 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 خرج، حيك موطيتي على الفخ. كيف ما شفتوا يونس عفط على الفاخر، ولكن الحمد لله خرجت سالمه. ولا كنتي وصلتي حتى لهذه الدقيقة ديال المشاهدة كنتمنى انك تستافد من هذه الاخطاء وما ديرش كيف ما دار يونس، وما عمرك تلعب قدام العافية. وهذا ما كان، وتتهلاو ونتلاقاو في حلقة جديدة.